احنا في عام 1925 الانجليز قفلوا اخر بوابات خزان سنار، والمويه بدات تتدفق بانسياب طبيعي عشان تروي اخصب الاراضي بين النيلين الازرق والابيض. الانجليز قعدوا فركوا يدينهم وقالوا بابتسامه خبيثه: تحانينا، اهلا بكم في اكبر مزرعه في الارض وتحت اداره واحده. المكان مشروع الجزيره، المساحه 2.2 مليون فدان. الهدف تغذيه مصانع النسيج البريطانيه بافخم انواع القطن طويل التيله في العالم. لكن اللي كان غايب عن بال المستعمر انه المشروع ده ما حيكون بس مصنع قطن له، ده حيبقى الشريان اللي حيبني دوله كامله اسمها السودان وحياكل العالم كله. عزيزي اربط الحزام وتعال نسافر مع بعض بالتاريخ عشان نشوف كيف الذهب الابيض ده زهفت الترويه دي، كيف الذهب الابيض ده بنى دوله كامله، وكيف جاء زول او مجموعه من الفاسدين وقرروا يدمروا المشروع ده وباعوا السكه حديد كخرده وبدم بارد. في عام 1955 يعني قبل الاستغلال بشويه، لو جيت زرت الجزيره وقتها حتحس نفسك في سويسرا بس بنكهه سودانيه. السيستم كان شغال بالري بالراحه بالري بالراحه، يعني المويه بتمشي براها بفعل الجاذبيه بدون ما تدفع مليم واحد في طلمبه او كهرباء، والانتاج كان ارقام خياليه يا عزيزي، مليون وبالة قطن سنويا. القطن ده كان بيمشي بالسكه الحديد الخاصه بالمشروع لغايه ما يصل ل10 محالج ضخمه للقطن في مارنجان والحصاحيصه، وطول السكه الحديد ده كان 1300 كيلومتر من القضبان بتلف المشروع كله. من المحالج القطن بيمشي لبورصة ليفربول في بريطانيا، وهناك السودان كان هو اللي بيحدد السعر العالمي للقطن. تخيل معي المشروع ده كان هو اللي بيدخل العملة الصعبة للبلد، وهو أسس الجنيه السوداني اللي كان وقتها بيساوي أكثر من $3. تخيل معي بس يا عزيزي، الجنيه السوداني ده كان ملك في أي حتة في العالم. عزيزي الكلام ده ما قبل 1000 أو 2000 سنة، الكلام ده في 1955. وباي ذا واي لما الأزهري رفع العلم يعني في 1956 الجنيه السوداني كان بيساوي $2.87، وفي 1985 الجنيه السوداني بقى يساوي $1 راس براس. وفي سنة 1989 نظام الإنقاذ لما استلموا الحكم الدولار كان بيساوي تقريبا 12، يعني احنا ماشيين اصلا من زمان في الطريق الغلط. وبعد سقوط النظام كان الدولار بحوالي 45 و89 جنيه كان في السوق السوداء، يعني شنو؟ احنا ماشيين في الطريق الغلط. المهم نرجع لموضوعنا هسه، انا طرحت ذاته الموضوع. وقتها يا عزيزي المزارع في الجزيره بالسودان كان عايش في نعيم، المشروع كان بيوفر له العلاج المجاني والمدارس والسينما المتجوله وحتى رحلات الحج. يعني المزارع وقتها لو عربيته توسخت بتراب ممكن يجدعها ويشتري واحده جديده من عمولات القطن. حس المزارع لو عايز يشتري طماطمتين اللي يبيع عربيته ده لو كان عنده عربيه اصلا. الجنة دي ما كانت بتعجب ناس كثيرين، وللأسف يا عزيزي الناس دي كانوا مننا وفينا، يعني سودانيين زيي وزيك. طيب يا عزيزي تعال معي بداية التسعينات. النظام السابق اللي هو نظام الرئيس عمر البشير لقى انه اتحاد مزارعي الجزيرة ده اكبر واقوى نقابة في البلد، وممكن بكلمة واحدة منه توقف اقتصاد الدولة كله، فقرروا بخبث سياسي انهم يكسروا شوكة هذا الاتحاد وتحت بند الخصخصة وإعادة الهيكلة. شوف يا حبيبنا، مما تسمع المصطلح ده مصطلح الخصخصة وإعادة الهيكلة أعرف إن الموضوع فيه فساد ما محتاج قول لا، بس قول لا. المهم وهنا بدأت أكبر عملية تخريب وتدمير وتصفية منهجة لأصول المشروع، واللي توزعت على مراحل. المرحلة الأولى كانت في أواخر التسعينات بقرارات مريبة وتحت غطاء التخلص من المؤسسات الخاسرة. تخيل مشروع الجزيرة قالوا مشروع خسران. المهم تم إيقاف وتفكيك سكة حديد الجزيرة اللي هي زي ما قلت لك 1300 كيلومتر من القضبان والقطارات اللي كانت بتنقل المحصول مجانا، اتباعت في مزادات ودلالات علنية كحديد خردة لمصانع حديد التسليح التابعة لمنفذين. السكة الحديد اللي اتبنت بعرق جبين الأجيال بقت تتباع بالأوزان عشان زول يعمل بها عمارة في الخرطوم، وبقت المحاصيل بتنقل باللواري والشاحنات الخاصة وبأسعار فلكية قصمت ظهر المزارع. يعني ترحيل بقى غالي شديد، وزمان النقل كان سريع ومجاني، لا خريف لا طين، يعني سكة حديد شغالة طول الموسم. المرحلة الثانية في 2005 بدأت المرحلة الثانية، وهنا ظهر في المشهد عراب الخصخصة تاج السير مصطفى بقانون جديد ظاهره الرحمة وحرية المزارع. وقال شنو؟ احنا عايزين نخلي المزارع حر
لا والله. وباطنه تفخيخ المشروع بقانون مشروع الجزيرة لعام 2005. القانون ده لغى إدارة هندسة الري التابعة لوزارة الري، واللي كانت مسؤولة عن صيانة ونظافة القنوات. طبعا الزراعة والمختصين عارفين خطورة الكلام ده شنو. المهم النتيجة الترعة تسدد بالطمي والحشائش والمويه وقفت، والزرع مات من العطش، وانكمشت المساحة المزروعة من 2 مليون فدان لأقل من 300 ألف فدان. تخيل، من 2 مليون إلى أقل من 300 ألف فدان. وفي 2009 يا عزيزي بدأت المرحلة الثالثة اللي هو تصفية وتدمير ما تبقى من المشروع، وتم تعيين الشريف أحمد عمر بدر رئيس لمجلس إدارة مشروع الجزيرة. وفي الفترة دي تم تصفية باقي الأصول المتبقية، بيع الهندسة الزراعية أكثر من 1500 جرار وآلة زراعية، وتفكيك وإهمال محالج القطن العشر التاريخية في مهرجان والحصاحيسة، وبيع أراضيها ومستودعاتها كقطع أراضي سكنية وتجارية لشركات واجهة. وكده تم تدمير المشروع بنجاح وصناعة مجاعة في السودان والعالم. بعد سقوط نظام عمر البشير في 2019 تم فتح البلاغات تحت المواد اللي هي خيانة الأمانة وتبديد أموال الدولة ضد قادة هذا التدمير. بدأت محاكمة المتورطين المتهمين في قضايا تخريب وفساد أصول مشروع الجزيرة في مارس 2021، وشملت قائمة المتهمين 6 أفراد تابعين لاتحاد مزارعي المشروع في فترة النظام السابق. ووجهت للمتهمين تهم بتتعلق بخيانة الأمانة والرشوة والثراء الحرام والمشبوه وشراء الموظف العام والحصول على المال بطرق غير مشروعة. ولحد الآن وما تزال قضايا التدمير للبنية التحتية ونهب آليات المشروع جارية وموثقة لدى الجهات الرسمية. زي ما عارف ومتوقع ما في زول يتحاكم، جرجرة محاكم وفي الآخر حتتغير ضد مجهول زيها زي أي قضية فساد وسرقة أموال الشعب. حس الجزيرة بقى صحراء، وترع المشروع اتقفلت، والمزارع بقى مديون، ومنهم الهاجر للتعدين الأهلي عن الذهب، ومنهم هاجر إلى الخليج. والقمح والقطن اللي كان بننتجهم نحن ونصدرهم للعالم بقينا نستوردهم بالعملة الصعبة، وانتشرت المجاعة، ومع المجاعة تأتي الأزمات. طيب يا عزيزي، ما في زول أو جهة وقفت ضد مشروع تدمير مشروع الجزيرة. في الواقع يا عزيزي المأساة ما كانت إنه ما في زول وقف ضد المشروع، كان في جبهة مقاومة شرسة وقفت بكل قوتها ضد تدمير مشروع الجزيرة. الجريمة الحقيقية إنه بلدوزر التمكين والسياسات الفوقية لنظام الرئيس عمر البشير السابق داس على الكل بدم بارد. تعال أحكي لك عن الناس اللي وقفت بوش الجريمة دي ودفعوا ثمن الغالي. واحد، عندك اتحاد مزارعي الجزيرة اللي هو تحالف المزارعين الوطني، ده كان أقوى خط دفاع. المزارعين في الجزيرة ما سكتوا نهائي، وأسسوا ما يعرف بتحالف مزارعي الجزيرة بقيادة شخصيات وطنية وتاريخية زي المناضل الراحل أحمد الطيب زين العابدين وغيره من القيادات. طيب عملوا شنو؟ نظموا ندوات جماهيرية حاشدة في ود مدني وغور الجزيرة، ورفضوا علنا قانون 2005، وحذروا في بيانات رسمية وزعوا باليد إنه القانون ده ما جاي يحرر المزارع، بل جاي ينزع يده من الأرض ويفكك السكة حديد ويدمر المشروع. طيب شنو اللي حصل لهم؟ واجهوا حملة انتقالات شرسة من الأجهزة الأمنية، وتم حل اتحادهم الشرعي بقرارات فوقية، وتعيين اتحاد كرتوني موالي للنظام عشان يمرر قراراته في بيع الأصول والخصخصة ويبصم عليها. 2، وزارة الري والمهندسين الشرفاء. في معركة كسر العظام الإدارية كان في صراع مكتوم وقوي جدا داخل أروقة الحكومة نفسها. وزير الري الأسبق كمال علي محمد برغم من أنه كان جزء من النظام إلا أنه دافع باستماتة عن منظومة الري، وحذر في مذكرات رسمية رفعها لمجلس الوزراء من أنه سحب ملف الري وتطهير الترع من وزارة الري وتسليمه لإدارة الشركة الجديدة في المشروع هو انتحار زراعي حيقضي على الترع وحيدمر المشروع. المهندسين الزراعيون وفنيو السكة الحديد رفضوا يسلموا الورش والمحطات للتصفية، وكثير منهم رفضوا يوقعوا على كشوفات بيع قضبان السكة الحديد كخردة. فكان عقابهم شنو؟ فكان عقابهم الفوري هو الإحالة للصالح العام والرفض التعسفي لآلاف المهندسين والعمال الأكفاء، واستبدالهم بموظفين مواليين ومنفذين للأوامر. 3، الصحافة والتحقيقات الإقصائية. الصحافة السودانية وقتها ورغم مقص الرقابة الأمنية الشرس خاضت معركة بطولية، وصحفيون شجعان نشروا مستندات بيع قضبان السكة الحديد وهي بتتحمل في شاحنات بالليل، وكتبوا عن الفساد في المحالج. النتيجة كانت مصادرة الصحف بعد طباعتها وعقوبة مالية قاسية لدار النشر، واستدعاء الصحفيين والتحقيقات الأمنية ومضايقتهم عشان يسكتوا صوتهم. يعني يا صاحبي الجريمة ما تمت في هدوء، لا، الجريمة تمت بقوة السلاح
والقانون المفرط ضد مزارعين عزل ومهندسين شرفاء، كل سلاحهم كان منطق علمي وورقة وقلم. وده اللي بيخلي القصة أكبر والحسرة أكبر. البلد اتسرقت وتم تدميرها بالقوة الجبرية، والناس اللي صرخت وقالت البلد بتضيع اتوصفوا وقتها بأنهم مخربين وعملاء وخون وبقيفوا ضد التنمية والخصخصة الحديثة. طيب هل دي النهاية؟ القصة كده خلاص نبكي ونمشي نقول مشروع الجزيرة خلاص انتهى للأبد؟ لا طبعا يا عزيزي، المشروع ده لسه ممكن وممكن جدا يرجع يأكلنا ويلبسنا ويأكل أفريقيا كلها والعالم كله، بس بخطة علمية عملية واضحة بتقوم على 3 حاجات. طبعا ده ما كلام، ده كلام الخبراء والمختصين. أول حاجة إعادة رص القضبان والقطار. أولا ما في زراعة بتنجح بنقل اللواري والشاحنات اللي بتستهلك جازولين فلكي، لازم نعيد بناء سكة عشان تنقل المحاصيل للموانئ بتكلفة تعادل 5% فقط من النقل البري. 2 تشغيل المحالج في قلب المشروع، ما نبيع القطن خام، نشغل محالج مارنجان والحصة حصة تاني ماله، او نعمل محالج جديدة ونصنع خيوط ومنسوجات عشان شنو؟ نضاعف العائد بالعملة الصعبة 5 مرات. 3 إلغاء قانون 2005 تماما ويرجع سلطة هندسة الري والصيانة لوزارة الري عشان شنو؟ تطهر الترع من الطمي مجانا للمزارع. في النهاية يا صاحبي، تدمير مشروع الجزيرة وتفكيك المحالج وبيع السكة الحديد كخردة ما كان مجرد سرقة قروش، زي ما قلت لك ده كان اغتيال للمستقبل بسبق الإصرار والترصد. لكن سؤالي لك يا حبيبي، تفتكر الجيل الشردته الحروب الليلة ده حيقدر يوم من الأيام يرجع يجمع شمله ويعيد مشروع الجزيرة أحسن من الأول ويبني قضبان السكة الحديد ويعيد رصها عشان يصحى المارد الأخضر ويفتح المحالج وتنتج أحسن من زمان؟ ولا خلاص الساسة والقيادة بتاعتنا كتبت علينا نعيش على الإعانات والإغاثات والحسرة على ماضي كان أخضر؟ في النهاية منتظرك في التعليقات، وزي ما بنقول دائما وأبدا فلتعيش الجمهورية بسلام، فلتعيش السودان بسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.